والشقاوة بعني شبكني وامتلكني بالهداوة سيد ابو جابر ليمين. ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ ايه الحلاوة دي؟ ايه الطعمة دي؟ ايه الحلاوة دي؟ ايه الطعمة دي؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ ده غزال عمال يتمخطر واندهله بيبقى مقدر ويقول كان غيرك افضل كان اللي رمانا عليه. ويقول كان غيرك افضل كان اللي رمانا عليه. ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ سيد ابو جابر ليمين. اللي ودي قدري بقلبي وبجنني ونغاب شوية البعد عنه يجنني. ده الودي قدري بقلبي وبجنني ونغاب شوية البعد عنه يجنني. ده انا بعت ده وخطفت ده علشان عيون الحلو ده. خلاص الناس عليك.